يا جماعة شكلنا بدنا نعرف بدنا نعرف شو جنس ال baby، بس خلص بنخلي لكم اياها، بنكشف لكم عنه ان شاء الله. بس هلا نشوف، يمكن ما نعرف، ما بعرف. خليني اشوفها. بتعرفوا انا كثير مسمر، اسمريت، صاير برونزي مزبوط، يعني راح صير اكثر من هيك. انا شايف اذا بدي ارجع هلا كمان على سوريا انا متحمس. شكلنا رح مستحيل ما يبين، مستحيل. خلص انا ليش متوتر؟ انتوا ليش متوترين معي؟ بما اني جيت خليني اطلع على الميزان انا. إيه، هذا الميزان دقيق. اشوف بطننا عم يكبر سوا ولا شو؟ افتح السيارة. هي في وزن حبيبي، ممكن امسكي هذا التليفون كمان وهذا كمان حبيبي. بسم الله، امسكي حبيبي، امسكي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله عليك. ايدك شوي رح اشوف. حبيبتي 86. شايفين كلياتنا حبيبي، مو بس انت شايف. هذا هو، ما لا طلع ولا نزل. بس نحفت انت، كانك خسرت عضل؟ على الاغلب عم بخسر عضل. ما؟ لانه عن جد والله طلعوا مش قادرين شايفه. بس ما نزل كثير. شوي ما بصير اتحرك. ما بصير والله عن جد، ما راح، ما بصير تحكي. ورجيني شو وضع الضغط؟ انا بجيب good؟ Yeah, this is الحمد لله. 86. لسه ما رفع لي ضغطي، انصدم. ما عملت شيء معك والله، ما عم بعمل شيء. شوف والله ما تمزح معي مزح تبع بنت الاحمر والكني لا يرتفع ضغطي. تبع ايه مرة علقت عليهم اليوم. ورجيني نوش. هلا انا كان لازم 4 55، يعني هذا يعني زايد شوي. لا لا ما زاد ولا لا؟ نقص يمكن 200 جرام، يمكن 200، ما بعرف. ايش ما عم يكبر الببو؟ شلون يعني؟ هلا نفترض ما نصحتي اكل، ما نصحتي شو اسمه؟ ارجع ازيد. بغسل كل شيء. خلص عند عيلة ريتشو ننوش. لا لا هلا بيقولوا يا معك صبي او معك بنت، هلا ببين معهم. شوف فنجان ايش طلع لهم؟ لك ما في شيء. هاي النظارات. لا حول ولا قوة إلا بالله. رائع رائع ما شاء الله. حطيت لي كمان فيديو. okay كمان طلعت فيديو بطريقة ذكية الدكتورة عم بتحط شكلها مشان ما نعرف شيء. يلا خلص والله ما راح اخركم يا عائلة ريتشو وننوش. تبارك الرحمن تبارك الله. وهاي نانسي، طلعي هذا الجسم، القلب في القفص الصدري كمان مرة، المعدة بسم الله تبارك الرحمن واضحة، المثانة واضحة 100%، ما حنجي أقرب عليه عشان ما يعرفوا، عشان ما يتعرفوا ولد ولا بنت. وهاي ونحن انا ساكت عم يا ويلي يا ننوش. تبارك الله. ما عم تزلق معي الدكتورة. هي شايفين العمود الفقري. يمكن ما يزبط معنا ال 4D لأنه ال baby هلا في وضع السجود، رح نجرب ونشوفه. وضع شو؟ السجود. إذا ما كان رافع راسه لفوق ما فينا نشوف الوجه. ما فينا نشوف بال 4D يعني. ايه يعمل هيك، يعمل هيك ال baby. أول ما فتحنا الكاميرا كان عم بتطلع عليكم بارك، بس شوف هلا كان كنت أخرته هو اجى راسه صار لتحت، فعل وضعية النكد او انفعل. انا بقول راسه، مش عم بقول راسه او راسها لانه جميل. اي طبعا. اي بس شوفي مثلا هي اصابع الايدين تبعه. وين الاصابع؟ عطولي خلوني اعض الاصابع. في صورة تفصيلية قلتي لي يعني رح ينكشف. لا هلا انت اذا بدك بتقول للدكتور نفس الحكي، ما يعني اذا مسكنا نحن الصورة ما نعرف؟ ما حيصور المنطقة، حيصور لك وجهي تمام او whatever اللي انت بدك اياه، بعدين بتصوره بزيادة. بطنها تحرك، عم يقول لي لا تحكي بالعرض. لا لا تحكي بالعرض. بدي اقوم بصير مثل الشد. حسيته لا تجيب، حسيته لا تجيب سيرة العرض. بتكوز هيك البطن. شو بدك تشوف؟ شو بدك تشوف؟ لا تحكي بالعرض. يعطيك الف عافية دكتورة. طيب في شيء، كل شيء فيتامين هذا، الله يخليك تسلم، شكرا لك. كل شيء تمام. هي بخصوص الفيتامينات كذا كل عم تكمل كل شيء، كل شيء. 6 شهور minimum بعد الولادة. انتبهي انتبهي لنا على الببو. حتى بعد الولادة لانه بيسحب غذاء منه، ما بده يرضع حليب. هاي الورقة عزيزتي. هلا ضيق النفس، عم تعاني من ضيق نفس، قالت لها الدكتورة طبيعي ضيق النفس. كنا عم نحكي انه على الوزن وهي، فانت ممنوع تشيلي اي شيء. انت عم تشوفي انت اليوم فترة طويلة عم ينضغط على الفقرات، حامله وزن مع المي مع الهي، فمضغوط على فقرات ظهرك، مضغوط على كل مفاصلك، وتحملي شيء فزدتي ضاعفتي انت. بتخليكي relax، فهذا بتصير عندك easy twitching، اي شيء بحركك بشد عليك يعني العضلات. الوقفة بسرعة، الحركات اللي بسرعة بدها تكون بحذر، بحذر بس. الدكتور اجاني وجع 4 ايام عن جد، انا اجري اعمل هيك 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 عارف. لا كان عم يضغط على العصب لانه شفتوا الدكتور ليش شو حكى. مشكلة مرة بيجي بحس صبي، مرة بحس بنت، كل ما جيت مرة شيء بحس انه مع صبي، شيء بحس مع بنت. هلا هذا الشهر حاسس مع بنت والله. الشهر اللي بعده بحس مع صبي. من اول حمل بيقول لي انا حاسس معك صبي، رجع رجعت قلت لها مرة بنت. وحده قال بنت، مرة وحده رجعت لا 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 صبي صبي، انا متاكد صبي. شو بعرفني، كل ما بتجي عند الدكتورة بيجيني احساس شكل لك هاي ولا هاي. بس انا ان شاء الله يعني قلت لكم انا والله يعني كثير كثير بنفسي انه ما تعيش مريم شعور اللي عاشته نانسي، لانه ما بدها هي نانسي انه يعني كيف ما بدها تكون بنتها وحيده. فان شاء الله الله بيعطيك على قد نيتك وطيبتك يا رب. انه صاروا يدعوا لي انه نحن بدنا صبي، يعني ما عندنا مشكلة، بس ان شاء الله مشان ما تضل حسرة بقلبي صار يدعوا لي اني احب انه يكون معي بنوته ان شاء الله يا رب. يعني شو بده ربنا نحن، يعني اهم شيء انه بخير وسلامه انا وال baby، بنت صبي، وناخذ الفيتامينات من شان نبقى بصحتنا، وتضل خلي الصحة دائما مطرح. اخ اجري واخ كعبي. يلا اطلع، اطلعي السيارة، اطلعي هالسيارة المنشحة، اطلعي تحملينا. ليك ليك منشحة على الاخر.